بكم في موجز الأنباء من المسار نيوز. أهم عناوين الأخبار: البرهاني يعفي المدير العام للجمارك السودانية. أردل: الكتلة الديمقراطية ستكون موجودة ما قبل وبعد مرحلة الانتقال. تنفيذ 400 عملية عيون مجانية بكسلة. إليكم تفاصيل الأخبار. أكد مصدر حكومي موثوق صدور قرارات من رئيس مجلس السيادة الانتقالي في السودان عبد الفتاح البرهان قضت بإقالة عدد من المسؤولين بالحكومة. وكشف المصدر لموقع المسار نيوز عن إقالة مدير الجمارك السودانية الفريق الطاهر بشير الطاهر بعد توصية من وزير الداخلية حامد عنان، وتعيين اللواء معتصم أحمد عثمان خلفا له. وعزى المصدر قرار إعفاء مدير الجمارك إلى وصول سن المعاش وليس كما يتردد عن وقوع تجاوزات. قال القيادي في تحالف قوى الحرية والتغيير الكتلة الديمقراطية مبارك أردل أن قضية تنفيذ اتفاقية السلام في هذا التحالف أولوية، ويأتي الحديث في ظل ارتفاع المطالب بضرورة مراجعة اتفاق جوبا للسلام الموقع بين الحكومة الانتقالية والجبهة الثورية في جوبا 2020. وأضاف أردل في منشور له على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك أنه يتطلع إلى إكمال الاتفاق مع بقية الزملاء في الكفاح المسلح لتضع كافة الحروب أوزارها ويتفرغ أبناء الوطن للبناء. وتابع قائلا أن الائتلاف الجديد قادر على تعريف علاقات الحكم في السودان. نفذ مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بالتعاون مع مؤسسة البصر العالمية بولاية كسلة 400 عملية ماء أبيض مجانية بمستشفى مكة لطب العيون بكسلة. وأوضح دكتور طارق الهادي مدير مستشفى مكة بكسلة أن هذه العمليات تأتي من ضمن برنامج نور السعودية التطوعي لمكافحة العمى في السودان لعام 2022، والذي يشمل 400 عملية بجانب توزيع الأدوية والنظارات الطبية المجانية في الفترة من 1 حتى 8 ديسمبر 2022. نشرتنا مستمرة نوافيها بعد فاصل قصير. قوات الدعم السريع تشارك في ملتقى مدربي الآليات المختلفة للاتحاد الأفريقي. السفارة المغربية بالخرطوم تحتفل بتأهل فريق المغرب في المونديال. مؤسسة المسار، إعلانك بالمسار بيوصلك لأقصى حدود الانتشار. عندنا المسار نيوز والمسار إنجليزي والمسار وادي النيل والمسار الرياضية، وكمان في المسار ميكس. انت على ميعاد مع مليون من المتابعين والمتلقين، بحيث تزدهر الأعمال وبتتحقق الأمال. المسار منصة الانتشار لكل العملاء. للمزيد من المعلومات ممكن تتصلوا على الأرقام اللي ظاهرة عندكم على الشاشة، أو عن طريق مكتبنا في مصر على الرقم اللي ظاهر عندكم على الشاشة، أو عن طريق موقعنا www.elmasarnews.com أو www.elmasarenglish.com. مستمعينا، عدنا إليكم من جديد. شاركت اللواء هويدا أبو بكر محمد مديرة إدارة التدريب الشامل بوحدة حقوق الإنسان والقانون الدولي الإنساني بقوة الدعم السريع ضمن 22 ضابطا من مدربي الآليات المختلفة للاتحاد الإفريقي في إطار عمل لواء طوارئ دول شرق أفريقيا بجمهورية مصر العربية. وأوضحت اللواء هويدا في تصريح صحفي أن لواء طوارئ دول شرق أفريقيا منظمة إقليمية تتمثل ولايتها في تعزيز السلام والأمن في منطقة شرق أفريقيا، مؤكدة أن التدريب في هذا المجال حاسم وحتمي حتى تتمكن القوات من أداء مهامها الإقليمية بفاعلية وفقا للمعايير الدولية. أكد سفير المملكة المغربية لدى السودان السفير الدكتور محمد ماء العينين متانة العلاقات الثنائية المغربية السودانية وعمقها، مشيدا بتشجيع ودعم الشعب السوداني الشقيق لفريق بلاده في فوزه أمس على الفريق الكندي في مونديال كأس العالم المقام بقطر. وقال السيد السفير للسونا خلال الاحتفال المقام بمقر CTC بالخرطوم بمناسبة فوز المنتخب المغربي وتأهله أنه فخور بمنتخب بلاده وممتن
يثني للجمهور السوداني بتضامنه مع المغرب، مشيدا بهذا الإنجاز التاريخي ومهنئا صاحب المهابة أمير المؤمنين الملك محمد السادس وشعبه الوفي بهذا الانتصار الكبير. كما شكر جموع الشعب السوداني الذين ساندوا الفريق المغربي وهنأوا المغرب وهذا الفوز الكبير، معربا عن أمله أن يتحقق النصر وينال المنتخب المغربي كأس العالم ويكون هدية لكل الأمة العربية. عاجل الآن: الحرية والتغيير، الكتلة الديمقراطية تلتقي البرهان وتعلن عن قيام مؤتمر صحفي عاجل. للإطلاع على مزيد من تفاصيل الأخبار تابعونا على ويب سايت المسار نيوز، وعلى صفحاتنا الخاصة بمجموعة المسار على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وتليجرام، وعلى قناتنا على اليوتيوب. نشكركم على متابعة هذا الموجز أينما كنتم، طابت أوقاتكم بكل خير. سمية إسماعيل، المسار نيوز، السودان.